الصداقة في الحقيقة نعمة كبيرة جدًا، ويا بخت اللي عنده صديق حقيقي يحس معاه بالأمان، يفضفض له، يقف جنبه وقت شدته ومحنته، يشاركه أفراحه وأحزانه، يحس إنه مسنود مش لوحده. النهارده هنتكلم عن الصداقة والصحاب وأهميتها، وإزاي نعرف إن الشخص اللي معانا ده هو ده الصديق الحقيقي، طبعًا مع أستاذ سيني فيلِجندي. ياه! الحقيقة يعني موضوع صعب جدًا. إن أنتِ اليومين دول تلاقي صديق فعلًا أو صديقة بمعنى الكلمة، لإن كان زمان في معايير، في صفات للصديق أو للصديقة، فينهم؟ راحوا فين؟ إيه المشكلة اللي خلّيهم أو اللي خلّتهم يتبخّروا؟ فين أصل الصداقة؟ معنى الصداقة، الأمان، الحب، الفضفضة، المصلحة، فين؟ هم موجودين بس يمكن تاهوا، يعني بقى صعب إن أنتِ تلاقيهم، يعني كأنِّك بتدوّري عليهم زي إبرة في كوم قش، الصديق الحقيقي موجود، ولكن لازم تتعبي أوي لحد ما تلاقيه، وأعتقد إن اللي لقي لقي، يعني واللي ما لقيش ده الله يعينه، يعني بجد هي نعمة لازم تكون، يعني الواحد يحمد ربنا لو عنده الصديق ده، لو ما عندوش إن شاء الله يلاقي، لإن الصديق ده نعمة بجد لمّا يكون صديق حقيقي. هل اختلفت معايير أو مواصفات الصديق والّا هي، والّا صعب إن أنا أطبّق المعايير أو المواصفات بتاعة الصديق اللي هي بتاعة زمان، اللي إحنا بنتسند عليه، اللي بيصدقك القول؟ جايز ده إحنا بنلاقيه من مواقف، يعني كُلّنا بنقول عندنا صحاب، ولكن المواقف هي اللي بتعرّفنا، السنين هي اللي بتعرّفنا، هل الصديق ده فعلًا حقيقي والّا الصديق ده هيبقى مرحلة في حياتي وهتعدّي، مش هو صديق العُمر، لإن كُلّنا بكل مراحلنا أعتقد كل مرحلة كان فيها صديق. من أول المدرسة، من أول مرحلة ابتدائي، إعدادي، ثانوي، جامعة، أنتِ كوّنتِ فيهم أصدقاء، بس مين الصديق اللي كمّل، مين الصديق هل في زملاء عشان ما نقولش بس إن يعني في صديق وفي زملاء أو صحاب، مش الصديق اللي هو الصديق القريب أوي منِّك. فاكرة أصحاب والّا business؟ ده كان فيلم كده بنشوفه كده من الأفلام اللي دقّت ناقوس الخطر فعلًا. أصحاب والّا business، إزاي كانوا صحاب وكانوا أنتيم وكانوا قريبين من بعض وكانوا حابين بعض وكانوا في كل حاجة مع بعض، لكن دخلت المصلحة ودخل التنافس بشكل أو بآخر، وناس تانية لعبت دور علشان ما تنجحش الصحوبية دي. إحنا دلوقتي أصبحنا أصحاب والّا business؟ شايفة إيه؟ أنا شايفة إن هو أكيد لو دخل الشغل بين الصحاب أو دخلت أي حاجة فيها مصلحة جايز تبعد الصحاب شوية عن بعض، فقبل ما تفكّر إنّك ت تشارك صاحبك أو تعمل أي شغل مع صاحبك، لازم تفكّر كويس جدًا، ولازم أنتم الاتنين تكونوا واخدين بالكم إن لو حصل بيننا حاجة في الشغل إحنا لازم نوقّفها، ولازم نفتكر إننا أصحاب قبل أي حاجة، ولو الشغل هيفرّقنا عن بعض، لأ إحنا نفصل الشغل بس نفضل صحاب. أكتر قصص قابلتيها يا أمل في حياتِك بوّظت الصداقة، بوّظت الصحوبية، بوّظت طعم الأمان؟ أنا بالنسبة لي الحمد لله، يعني أنا يعني باحمد ربنا عليها إن أنا عندي فعلًا صحاب، ويعتبر مُكتفية بيهم، يعني أكيد كل مرحلة ليّا فيها صحاب كتير جدًا وباعزّهم لحد دلوقتي، صحاب في كل مرحلة عمرية، ولكن صحابي القريبين منّي أوي اللي أنا يعني نعمة كبيرة وجودهم في حياتي، اللي تقريبًا بنتكلّم على طول، وممكن نبعد فترة ما نتكلّمش، بس أول ما نرفع سماعة التليفون على بعض ما بنسألش أنتِ كنتِ فين ولا أنتِ عاملة إيه، أخبارِك إيه النهارده، يالّا نتكلم في التليفون، كإننا كنا بنتكلم امبارح مثلًا، دول إحنا مع بعض بشكل يمكن يومي، لازم نتكلم، نبعت message على الواتساب، نتكلم على messenger، نتكلم على لازم نبقى مع بعض، لازم نبقى في حياة بعض، دول أنا باحمد ربنا عليهم. برضه لسه أنا برضه باسألِك، يا ترى إيه الشيء اللي ممكن يفسد العلاقة دي؟ الماديات، المصلحة، أكيد في مواقف يعني في مواقف كتير، أزوّد فيا لِك ترى حاجة، الموقف ده إيه بقى؟ أزوّد لِك حاجة، آه. المقارنات. جايز، بشكل كبير جدًا، أنا معاكِ. أبُص على صاحبتي ده جوزها جايب لها، لسه شغالين مقارنات، ويمكن دي من أكتر المشاكل اللي ممكن تقابل أي صديق، إذا كانت المقارنات ما بين الإخوات،
ما بالك ما بين الأصدقاء؟ ده جوزها جاب لها، ده جاب لولادها، واشمعنى ما بتجيبليش عربية؟ اشمعنى هي؟ ليه دايما هي مبسوطة؟ ليه دايما أنا منكدة؟ هي أحسن مني؟ لأ، أنا مش عايزة أقعد معاها النهاردة، لأ أنا نفسيتي مش كويسة. المقارنات يا جماعة اللي أفسدت حياة كتير أوي. بس أعتقد إن هو بمجرد ما تدخل مقارنة ما بين صحاب، أنتِ كده ما بقيتش صاحبة أو ما بقيتش صديقة. ما أنا صاحبتي اللي أنا باعتبرها صاحبتي هي هتفرح لي وهتزعل لي وهنشارك بعض كل حاجة، اللي هيبسطها هيبسطني، واللي هيبسطني هيبسطها. هنشارك مع بعض مش هاقارن حاجة، ولا هاقارن حياتي بحياتها ولا حياتها بحياتي. نظرة الأمل وشكل الأمل والنقاء اللي الواحد بيبقى فيه في مراحل أو في مرحلة من مراحل حياته. لكن أنا بحذر دلوقتي من خبرتي المتواضعة جدا، اوعي تقارني بينك وبين صاحبتك، اوعي تقارني بينك وبين زميلتك، اوعي تقارني ما بينك وبين أختك. صدقوني، مقارنة دخلت الحياة باظت. بالضبط، هتفسد العلاقة. بعدين آخرتها إيه؟ نجيب مين عشان يبقى صديق؟ ولا مش لازم يكون عندنا أصدقاء؟ إيه الفكرة يعني؟ لأ، أنا باعتبر إن الصداقة نعمة، نعمة إن أنا لمّا أحس إن أنا تعبانة وموجوعة وعاوزة أشتكي لحد أكلمه. في حاجات كتير ما بنقدرش نحكيها لأهلنا، لإن مش طول الوقت أنتِ هتقدري تحكي لأهلِك عن كل حاجة واجعاكِ، ولكن ممكن تحكيها لصحابِك. أنا مثلًا حاجة ضايقتني النهارده، بكرة هابقى كويسة وهانسى الحاجة اللي حصلت، بس أنا في الوقت الحالي أنا عاوزة أفضفض لحد، هارفع سماعة التليفون على صاحبتي، هاحكي لها. مامتك أو باباكِ ممكن ينشغلوا عليكِ أو يقلقوا عليكِ، لكن صاحبتِك ممكن أنتِ تحكي لها. صاحبتي الأهل مش للفضفضة، يعني الأهل مش للفضفضة اليومية، الأهل لو في حاجة أنا محتاجة منّهم تدخُّل فيها، في حاجة كبيرة، إنّما أنا بافضفض، باتكلّم مع صحابي. أنا شخصيًا أحب أفضفض لأهلي أول بأول. ليه؟ عشان يلحقوني، هم دول اللي بيحبوني، هم دول اللي عندهم الخبرة، اللي عندهم التجربة. صدقيني أنا مش باتكسف من حاجة. خليكِ دايمًا قريبة من أمِك، خليكِ دايمًا قريبة من أختِك، اللي يحبوكِ، اللي مهمًا كان مش هيقارنوا، وخصوصًا الأم، واللي عندها أم تمسك فيها ما تبعدش عنها. ماشي، بس هاقول لِك على حاجة، مش دايمًا الأهل ممكن يدلّوكِ على الصح. ومش كل حاجة هاقدر إن أنا أقولها لأهلي، ومش في الفضفضة اليومية، وخصوصًا أنتِ لو قعدتِ تقولي لأهلِك لو حصل بينِك وبين جوزِك حاجة، كل يوم تتصلي على مامتِك أو مع كل مشكلة أنا حصل بيننا كذا، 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 أو لأهلِك هيشيلوا من جوزِك، وأنتِ أصلًا ممكن أنتِ خلاص نسيتِ المشكلة، بس هُم كل مرة أنتِ بتحكي لهم فيها هُم هيشيلوا جواهم إن هو بيضايقِك في كذا، كذا، كذا. أنتِ جيتِ على الموضوع بالضبط. إلا الزوج ما ينفعش إن أنا أقول لأهلي عمل فيّا أو سوّى أو في مشكلة بيني وبينه، لإن فعلًا إحنا ما بننساش اللي بيتعمل في ولادنا. حقيقي، ما عشان كده بنقول أنتِ فضفضة يومية ممكن تبقى مع صاحبتِك، بس صاحبتِك دي لازم يبقى في بينها قوسين، مين صاحبتي؟ ما صاحبتي دي هل بتقارنّي؟ فدي مش صاحبة أصلًا، فأنا لازم أوقّف علاقتي معاها، إنّما صاحبتي اللي أنا عارفة إن بيننا سنين وبيننا عِشرة، وصاحبتي دي بتحبّني وبتحب لي الخير، تجارب وسنين وعِشرة دي تجارب كفيلة. نقية، وأنا برضه مُصِرّة إن أمل بتدّينا نماذج نقية. بس إحنا برضه في فترتنا دي لازم نوعّي ونحذّر. ممكن صاحبتي تاخد سري اللي هي مش صاحبتي زي ما قالت، أنا اخترت مين، وتقول سري لغيري، وممكن تبتزني في يوم من الأيام، وممكن تقول تعمل مشكلة أكبر من كده بكتير. عشان كده لازم أختار صح، وهو ده مربط الفرس. وهو ده اللي إحنا بنتكلّم فيه، وده الجزء الإيجابي للصداقة، واللي أنا كنت حقيقي يعني عاوزة أورّي الناس إنّك لازم يبقى عندك صديق، ولازم الصديق ده أنت تختاره بعناية شديدة جدًا، حتى لو عمرك كامل وقف على صديق واحد بس، أنت كده حد محظوظ وحافظ عليه، مش لازم طول الوقت ولا كل سنة يبقى عندي صديق ولا في كل مكان، لأ، يكفي صديق واحد بس للعمر. ما سألتنيش مين صديقِك ولا مين صديقتِك. قولي لي الصداقة بقى في حياتِك. لا، أنا الصديقة والصديق في حياتي. أنا ممكن ناس تقول إيه اللي بتقوليه ده؟ لأ، زوجي، أخويا، ابني. ممكن ناس تقول إيه ده؟ بس لازم نترك أثر أنا وأمل. زوجي أكيد يحب لي الخير والستر والحفظ. أخويا هيحافظ على سري، متربي معايا وعارف أي خطأ أنا عملته ممكن يداري عليا. ابني صاحبي، نتبادل مع بعض الأثر والنصيحة، لأن أكيد ما فيش أحسن من حب
ال3 دول كأصدقاء، اللي عنده يروح لأمل ويشوف يا ترى إيه الأمل. بس ده دليل إن أنتِ اتوجعتِ من الصداقة، أنتِ لو لقيتِ صديق وفي ولقيتِ حد كويس عمرِك ما هتلجئي ما فيش مشكلة إن الزوج صاحب والولاد صحاب والأهل دايرة كويسة إنهم يبقوا صحابِك، بس لو لقيتِ صديق بجد هيفرق معاكِ جدًا، فأكيد القرار ده ما كانش من فراغ. إحنا عشان كده هنترك أثر. مش عايزة تقولي برضه. يلا بينا.